رحلتي ليه الخطاوي تقيلة، نحلم كتير لكن بقدرة قليلة، نمشي في طريقنا لأجل صورة جميلة، فنلاقي روحنا أسرى للبرواز، نبعد مسافة ثم نجري مسافة، ونتوه في ألف وطن وألف خلافة، يا رحلتي خطوينا ليه خوافة، والحل أصبح يشبه الألغاز. السلام عليكم ورحمة الله. زمان بعد ما اتخرجت من كلية الهندسة اشتغلت في شركة من شركات الكمبيوتر، وكنا واخدين توكيل جهاز كمبيوتر أمريكي شهير جدا في الوقت ده، وزارونا في مصر الجماعة الأجانب وطلبوا يزوروا بعض العملاء الكبار عشان يطمنوا على مدى رضا العملاء عن الخدمة اللي احنا بنقدمها وعلى مستوى كفاءة الأجهزة. فخدت الأجانب وزورنا أحد المواقع اللي احنا مركبين فيها أجهزة في إحدى الوزارات. دخلنا عملنا جولة على الأجهزة بتاعتنا وشفنا الناس شغالة عليها، وبعدين دخلنا نقابل المهندسة المديرة المسؤولة عن قسم الحاسب الآلي في الوزارة كلها. أول حاجة عملتها هي أنها وصلت الاجتماع متأخرة نص ساعة. تاني حاجة عمالة تندغ لبان في الاجتماع. تالت حاجة عمالة ترد على مكالمات ومنها أشياء خاصة لا علاقة لها بالشغل، وأنا سامعها بتتكلم مع أختها وبنتها في أمور تخص البيت. هم مش فاهمين عربي لكن لما لو عماله تضحك كل شويه ما واضح بقى ان المكالمه شخصيه. الحمد لله كانت فضيحه يعني. الامريكان مش فاهمين لكن انا هقوم بدور المترجم بقى في الاجتماع ده. فقالوا لها بدأ الاجتماع، احنا بنشكرك انك استضفتينا وسمحت لنا ناخذ جوله في الوزاره. فقالت لهم اهلا وسهلا بيكم وانتم شرفتونا، وانا عمال اترجم بينهم. وبعدين دخلنا في الكلام الجد بقى والشغل. فالامريكان قالوا لي اسالها يعني ايه رايك في كفاءه اخر شحنه من اجهزه الكمبيوتر اللي احنا وردناها في الوزاره. بالفعل ترجمت السؤال وقلت لها ايه رايك في كفاءه اجهزه الكمبيوتر اللي احنا وردناها في الوزاره. فراحت بعلو صوتها مجاوباني اللهم صل على النبي. فهم بصوا لي منتظريني اترجم الاجابه. فانا رجعت بصيت لها تاني، طب يعني قولي حاجه طيب تاني يعني انقذيني، يعني هترجم اقول ايه. المهم انا رحت قايل لهم بقى توهت الكلام، والحمد لله الاجتماع عدى على خير وخرجنا من عندها. فسالوني هي قالت ايه بالظبط لما سالناها عن كفاءه الاجهزه. انت ما ترجمتش صح، واحنا شفناها وهي بتنفعل وبتقول حاجه بصوت عالي. طبعا هي قالت اللهم صل على النبي. فقلت لهم يعني هي الحقيقه قالت may peace and blessings of Allah be upon Prophet محمد. فاستغربوا جدا. قلت لهم اصل احنا شعب متدين بطبعه، وده تعبير معناه ان الاجهزه تعمل بكفاءه. فواحد منهم سالني طب لو الاجهزه مش بتعمل بكفاءه كانت قالت ايه؟ قلت له كانت هتقول حسبي الله ونعم الوكيل. ده طبعا الموضوع اللي انا عايز اتكلم فيه بقى هو التدين الظاهري. الاسلام اللي اصبح قشره بتغطي كتير مننا، ولو قشرتها ما تلاقيش تحتها مسلم، تلاقي واحد بيتعامل تعاملات مختلفه تماما. مجموعه مظاهر الانسان بيتظاهر بيها، لكن الاعمال نفسها اللي بيعملها مش اعمال صحيحه. وحتى لو بيعمل اعمال صالحه، احنا بنعمل اعمال صالحه واعمال صالحه كتير كمان، لكن هل فعلا بنعملها لله ام علشان يتقال عننا متدينين؟ اسال نفسك كده، هل الناس شايفة شيء وانت بمجرد ما بتكون لوحدك تتحول إلى إنسان آخر غير اللي الناس شايفاه؟ هل بترتكب معاصي لما بتخلو بنفسك ما تقدرش ترتكبها لما بتكون مع الناس؟ لو كده فأنت تستحي من الناس، أنت تستحي من الناس ولا تستحي من الله. وكل واحد مننا لازم يسأل نفسه هل أنا أخلاقي أخلاق مسلم؟ مثلا هل مواعيدي مظبوطة بشكل صحيح؟ لو انت مواعيدك مش مظبوطة وبتروح اجتماعاتك متأخر على الناس، يبقى انت الصلاة
اللي لازم تكون في ميعادها وبتصليها في ميعادها لم تغير من اخلاقك، لانك شخصي انت مسلم على سجادة الصلاة وفي المسجد، لكن في حياتك مع الناس مش عايش كمسلم. ما ينفعش تصلي صلاة قبل ميعادها بدقيقة ولا بعد ميعادها بدقيقة. الصوم ما ينفعش تاكل قبل المغرب بدقيقة. إذن العبادات ربنا دي اللي هي مرتبطة بالأوقات المفروض إنها كانت أيضا تدربنا على الانضباط والحساسية الشديدة للوقت وقيمة الوقت، بالإضافة للجانب التعبدي والعبادي اللي فيها. معظمنا يا جماعة بيعيش حالة انفصام شخصية، عايشين بشخصيتين، شخصية مع الله وشخصية مع الناس. خلي بالك ده أنا بتكلم عن المتدين كمان، مش غير المتدين. اللي مش متدين عايز بشخصية مع الله برضه شخصية مجرمة مع الله ومقصر في حق ربنا، مش بيصلي أو بيصلي متأخر. ممكن يكون شخصيته مع الناس كمان مش كويسة، لأننا بنشوف أحيانا ناس غير متدينين لكن تعاملاتهم مع الناس ممتازة أو تعاملاتهم مش كويسة. لا، المشكلة بقى في اللي مش متدين ده لما بيعامل الناس بشكل كويس ونقارنه بالمسلم ذو المظهر المتدين لكن تعاملاته سيئة مع الناس، بتحصل فتنة. يقول لك شوف المحجبة ونمامة، شوف ملتحي ونصاب أو كذاب، لكن فلانة اللي مش ملتزمة بشرع ربنا يا سلام على أخلاقها وعلى طباعها. طب الكلام ده بيعمل فتنة. النماذج دي بتفتن الناس في دينها. أقصد النماذج اللي هي لها مظهر متدين لكن في حقيقة الأمر هي مش رابطة مظهرها بالإسلام الحقيقي، مش واخدة الإسلام كأخلاق أيضا. طيب هو احنا ما ينفعش نعيش بشخصية متوازنة؟ اسمحوا لي إني أعطيكم نصيحة. خلاصة تجربتي هي إن الإنسان المتوازن هو من يعيش مع الله فقط، ولا أقصد بذلك الانعزال عن الناس، هذا لا يجوز، ولكن عندما تكون مع الناس عامل الله لا تعامل الناس. يعني إيه؟ السيدة عائشة كانت تعطر الدرهم قبل أن تعطيه للفقير، وتقول أعلم أنه يقع في يد الله قبل أن يقع في يد الفقير. يعني هي كانت بتعامل الله وتعطي الله وليس الناس. ليه بقى بقول الكلام ده؟ لأن الناس لن ترضى عنك أبدا، بينما الله سبحانه وتعالى يرضى عنك ولو بعمل قليل. ده بيفكرني بقصة جحا، كان راكب حماره وابنه ماشي جنبه، فمر على ناس انتقدوه وقالوا شوفوا الراجل قاسي القلب، هو راكب الحمار وابنه ماشي على رجليه. فجحا قال والله يعني يبدو ان عندهم حق، فنزل مشي على رجليه وركب ابنه هو على الحمار. مر بناس تانيين قالوا شوفوا الناس اللي بيفسدوا اولادهم وبيدلعوهم، الولد راكب الحمار وابوه هو اللي ماشي على رجليه. فجحا قال والله يعني يبدو ان عندهم حق، راح راكب خلف ابنه وهما الاثنين ركبوا على الحمار. مر باخرين قالوا شوفوا الناس اللي قلبها قاسي عشان الحمار مش قادر يفتح بقه ويتكلم ويشتكي، الاثنين بني ادمين طوال عراض وراكبين على الحمار المسكين. فجحا قال والله يعني يبدو ان عندهم حق، فنزل هو وابنه ومشيوا جنب الحمار، الثلاثه ماشيين مع بعض. فمر باخرين قالوا الناس دول مجانين، عندهم حمار ومحدش بيستعمله. فجحا قال والله يعني يبدو ان عندهم حق، فهو وابنه شالوا الحمار ومشوا بيه في الشارع، خدوهم على مستشفى الامراض العقليه. الحكايه دي وان كانت تبدو نكته لكنها صحيحه 100%. لن تستطيع ابدا ان ترضي الناس. خلاصه تجربتي في الحياه اللي انا النهارده بنقلها لاولادي هي انسى ارضاء الناس تماما، عمرهم ما هيرضوا عنك. ارضي ربنا بس عامل ربنا بس. وده بيفكرني بحكايه تانية اقول لكم بسرعه. مره كنت مع واحد صاحبي وهو سايق سيارته ونازلين من منزل كوبري 6 اكتوبر في العباسيه في القاهره، فكسر علينا واحد سواق نص نقل باستهتار كان سيتسبب في موتنا، لان طلعنا فوق الرصيف وكنا السياره كانت هتتقلب، وجري هرب. فصديقي ده راح طالع وراه واحنا في حاله من الغضب الشديد، واستطعنا ان احنا نلحقه فوق كوبري 6 اكتوبر تاني بس عند الدق، يعني بعد حوالي مثلا 6-7 كيلو مطاردة بالسيارات. كسرنا عليه بالسيارة واجبرناه يقف، ولقيت صديقي بيفتح الباب وبينط من العربية وبيجري على الراجل اللي كان بيحاول يقفل الزجاج عشان ما يضربش،
وراح صاحبي مطلع 20 جنيه وراح اداهم للراجل، فالراجل بقى يصرخ ويزق بايده الفلوس، وصاحبي راح راميهم جوه السياره وراح طالع يجري وركب السياره بتاعته وجري، وبقى الراجل هو اللي بيجري ورانا بيطاردنا. انا طبعا بعد ما خلاص المطارده دي خلصت وقفت مذهول مش فاهم حاجه خالص. الراجل كان هيتسبب في موتنا، طب انت ليه عملت كده يعني؟ وكمان المطارده انقلبت بقى الراجل اللي بيطاردنا عشان يرجع لنا الفلوس. فبعد ما صاحبي زوغ منه قلت له انا مش فاهم حاجه، ممكن تفهمني انت عملت ايه؟ قال لي بص، لما الراجل كسر علينا وطلعنا فوق الرصيف وعربيتنا كانت هتتقلب انا غضبت جدا، وفي بدايه المطارده انا كنت عاوز الحقه واوقفه بامانه عشان اعاقبه يعني بطريقه ما، بقى هضربه هعمل حاجه مش عارف. وبعدين افتكرت الايه الكريمه والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والكاظمين الغيظ قلت خلاص كظمت غيظي، والعافين عن الناس فقلت يلا وانا كمان مسامحه يا رب، انا مسامحه. والله يحب المحسنين قلت لازم احسن اليه، فكملت المطارده ووقفته وقلت انا راجل ارزقجي بيشتغل على العربيه نص نقل اكيد محتاج فلوس، فنزلت واديته طبعا 20 جنيه في الوقت ده كان يعني مبلغ كبير جدا يعني مبلغ محترم يعني، فاديته الفلوس كمثال للتعامل مع الله مش مع الناس. المهم لو انت دلوقتي قلت بس ده راجل عاوز قبض من رقبته كان لازم يتعاقب، انت مش غلط، بس برضو انت لسه بتتعامل مع الناس. الدرجة الأعلى انك تنسى الناس وتتعامل مع الله. قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون. والسلام عليكم، واشوفكم بكرة في ذكرى جديدة وعبرة جديدة. وما تنسوش تعملوا لايك وشير للفيديو لان ده بينشر الفيديوهات بتاعتنا، وتشتركوا في القناة بالضغط على زر سبسكرايب. السلام عليكم. خدنا سكك كتيرة فنمشي مع الدروب، وأحلامنا الكبيرة تتوه وسط الهروب. بنزرع في المعاني ونمسك في الأماني، تلاقي إن الأغاني أنا خايف